السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معنا فيديو مهم جدا عن الباي نتورك. كمل معنا الفيديو للآخر عشان تعرف كل ما هو جديد في شبكة الباي نتورك. اللي مش مشترك معنا يشترك ويفعل زر الاشتراك عشان يوصلك كل خبر جديد. اسمع الكلام ده كويس لكل رائد في العالم. هو سؤال بسيط لكن تقيل. ازاي بيبنوا نظام بالحجم ده والعالم كله نايم؟ هو معقول مشروع زي ده بيتبني من غير ضوضاء ومن غير فلوس ضخمة ومن غير تسريبات ومن غير صحافة تلاحقه؟ النهاردة احكي لك قصة شبكة اسمها باي. مش خبر ومش اشاعة ومش تحليل سطحي، دي رؤية هندسية استراتيجية وفلسفية عن ازاي بنى ناس مشروع بنية تحتية على مستوى حضارة من غير ما العالم يعرف ازاي وليه ومين وراها. واهم سؤال، ايه قيمة العملة دي بقى؟ سعر ولا بنية تحتية؟ خلي بالك الكلام اللي هنقوله في الفيديو ده دلوقتي مش بس معلومات، دي منظومة فكرية كاملة عن الفرق بين المنتج التجاري والبنية التحتية الحضارية. استعد وظبط نفسك وانت قاعد كده وركز معايا وخد نفس عميق. احنا داخلين على قصة اتبنت في صمت. المشاريع التقليدية وازاي باي مش زيهم. احنا متعودين على منظومة المشاريع التقنية، دور تمويل وراها اعلانات وتوظيف وراها تمرينات وصحافة ومؤثرين وشوية غبار. الكل بيبص والمستثمرين بيضغطوا والسوق بيتحرك على صوت الاخبار. لكن باي اختارت طريق معاكس. 7 سنين من الشغل بعيد عن العيون، بعيد عن الصحافة، بعيد عن المستثمرين. لا اي سي يو او، لا بيع تكونات، لا تمويل الفي سي، لا اعلانات ضخمه، بس شغل هندسي، شغل منتج وشغل بنيه تحتيه. النتيجه مش مجرد منصه جديده، النتيجه كانت اكبر شبكه بشريه موثقه كي واي سي في العالم. حوالي نص مليون عقده نودز، تراكيب ماليه ماشيه مع معيار ايزو 2022، نظام تشغيل اسمه باي نكسس او اس، استوديو تطبيقات الباي اب ستوديو مع الاي اي مدمج، بنية بتجمع ويب 2 ويب 3 والذكاء الاصطناعي، شبكة حوسبة موزعة كاملة. فكر شوية، لو مشروع عادي عمل الحاجات دي العالم كان احتفل، لكن اللي حصل هنا ان البنية اتبنت وبعدين اتكشفت، وده الفرق. تخيل مشروع يرى النور لما بيكون جاهز فعلا، مش لما حد بيضغط عليه. ليه الصمت استراتيجية أعمق من مجرد سرية؟ أول نقطة لازم نفهمها، الصمت كان اختيار استراتيجي مش تكتيك مؤقت. ليه؟ لأن أي كشف سابق كان هيعرض المشروع لمخاطر كبيرة. هيكون في مقاومة من شركات عملاقة بتحمي مصالحها، وهتكون في ضغوطات، وهيكون في محاولات تخريب أو تشويه من منافسين، أو هيكون في تدخلات سياسية ممكن تعطل المشروع. وأخطر حاجة السوق نفسه، المضاربين والهوس الإعلامي اللي ممكن يحول مشروع بنية تحتية لحلبة مصارعة. عشان كده البقاء إن احنا نكون بعيد عن الضوء كان وسيلة للحماية وحماية مشروعنا، وسيلة للتركيز على جودة المنتج مش على حكاية سوبر ماركت للاستثمار. الصمت سمح لهم أنهوا البنية التحتية من غير تشتيت ومن غير ضغوط المستثمرين اللي دايما بيطلبوا نتائج سريعة وعوائد سريعة. الصمت مش ضعف، الصمت استراتيجية، واللي يعرف يستثمر في الصمت هو اللي بيفهم ان الحضارات بتتبني بصبر مش بربح سريع. البنية الهندسية مين عملها وازاي؟ ليه تبص على الادوات الباي نكسس او اس والباي اب ستوديو والذكاء الاصطناعي اللي مدموج جوه، هتفهم ان الفريق اللي بناها مش فريق ستارت اب عادي، ده فريق هندسي نخبوي يمتلك خبرة عالية واشتغل مع نماذج ذكاء اصطناعي قوية لتسريع التطوير. استوديو التطبيقات مش بس ان او كودي، ده بيعمل حاجة من نوع توليد شفرات تلقائية بالذكاء الاصطناعي زي الشات جي بي تي، لكن مدمج في النظام. أتمات البنية التحتية لعمليات النشر والصيانة، دمج محافظ الدفع اوتوماتيكيا، تصميم هياكل بيانات متوافقة مع ايزو 2022، قدرات نشر على نطاق عالمي،
يعني ببساطة مش تقنية عادية، دي منهجية هندسية متقدمة بتربط بين برمجيات بنية تحتية وقواعد مالية معمارية. المجتمع الحقيقي مش أرقام مشتركة. شبكة باي ما اتبنتش على قوائم بريدية ممولة ولا على حملات إعلانية ضخمة. الاتساع حصل من كل الأعضاء بترابطهم ببعض، مستخدمين محققين الكي واي سي، دوائر أمان ومشاركات يومية حقيقية. ليه ده مهم؟ لأن البنية التحتية لما بتبني على مستخدمين حقيقيين مش بوتات ولا حسابات وهمية، بتكتسب مصداقية وبتقل المخاطر المرتبطة بالمضاربة والتلاعب. النمو العضوي سمح للنظام انه يبقى مقاوم لهجمات التلاعب اللي بتحصل لما بتترك منصة جديدة في سوق نشط. المستخدم الحقيقي بيساوي قيمة حقيقية، بتساوي بيانات استهلاك فعلية، بتساوي إمكانية إنتاج مترتبة على البيئة. دلوقتي نخش في الجزء الأخطر، العملة. الباي الجي سي في سعر بيتحرك في بورصة ولا قيمة مبنية على بنية تحتية. الفرق بين سعر وقيمة مهمة جدا. السعر نتيجة لعبة العرض والطلب ونفسية السوق والمضاربات. القيمة بتساوي نتيجة فائدة فعلية إنتاجية وخدمة وتكامل وتبني حقيقي. شبكة باي صممت عشان تكون بنية تحتية، بالتالي قيمة الباي الجي سي في مش مجرد تغيير في الأسعار، هي تقدير للإنتاجية الاقتصادية اللي الشبكة قادرة توفرها. الخدمات والتطبيقات، المدفوعات والبنية التحتية للحوسبة والموارد البشرية الموثوقة. لو تفكر بعين المستثمر التقليدي هتقول فين السوق وفين المضاربة، لكن لو تفكر كمهندس دولة رقمية هتقول فين الاستخدام، فين الخدمات، فين التكامل. الباي الجي سي في هنا مش وسيلة مضاربة، الباي الجي سي في وسيلة لقياس القدرات الإنتاجية للنظام ده. تغيير جذري في نظريات العملات الرقمية من أصل مضارب إلى وحدة بنية تحتية. يعني لما نقول الباي الجي سي في ما تقولش بس سعر، قول وحدة قياس إنتاجية شبكة كاملة. المخاطر اللي كانوا بيتجنبوها، وليه كل الوقت ده مهم؟ لو الشبكة اتكشفت بدري المخاطر كانت كبيرة، شركات عملاقة بتخاف على منصتها، ممكن تعمل حرب قوانين أو تمنع الخدمات. ضغط حكومي وتنظيمي قبل البنية التحتية ما تجهز ممكن يبطلوا أو يكسوا مسارات مهمة. منافسين أو خاطفين مشروع، بسط عمليات سرقة أفكار أو شغل هجمات من الدي أو إس، هجمة إعلامية تحول المشروع لمسرحية ربحية ومضاربات. عشان كده إكمال البنية بهدوء وإطلاقها لما تكون جاهزة كان قرار أمني وتشغيلي ومالي معا. التوقيت مش بس تاريخ على التقويم، التوقيت هو الفرق بين مشروع بينجح وبين مشروع بيتسرق أو بيتشوه. التفويض الرسمي، مين ماسك الزمام ومين اللي ماسك الأمور؟ اللي اتكشف بيقول ان في تفويض بتاريخ 12 نوفمبر 2025 تم تفويض نيكولاس من فريق البايكور تيم لقيادة مرحلة الانطلاق النهائي، او فريق داخل البنية التحتية ليهم صلاحيات تنسيقية كاملة، تشغيل سيرفرات، تنظيم الكي واي سي، ادارة المحفظة، التواصل المجتمعي والتوافق القانوني. كل ده مش بيتحول المشروع من جاهزية تقنيا إلى جاهزية لتشغيل الواقعي. والتاريخ المحدد للحدث الكبير 22 نوفمبر 2025 يوم تحول الوعد لواقع معلن. لما تسمع تاريخ محدد كده اعرف ان في خطة متقنة معلمة بالنهج القانوني والتشغيل. ايه المطلوب منك كبايونير دلوقتي؟ لو انت واحد بايونير او حتى ناوي تكون جزء، في خطوات عملية لازم تعملها فورا. واحد، حدث تطبيق باي بتاعك وانتبه للإشعارات الرسمية. 2، فعل السكيورتي، فعل الأمان أو كون فريق. لو ما عملتش فريق عندك اقرأ وافهم واسأل، اتعلم عن الحوكمة، عن الباي جي سي في وازاي تشتغل النظامية. لا تتسرع ولا تعتمد على شائعات، تابع المصادر الرسمية وابتعد عن حسابات بتروج بدون مصدر. الفرصة موجودة لكن لازم التمييز. اللي هينجح مش اللي هيركض ورا ضوء، لكن اللي بيفهم البنية
التحتية وبيشتغل جوه النظام البيئي. المبادرين هم اللي بيصنعوا التاريخ، المشاهدين بس بيتفرجوا لما التاريخ يحصل. باي كنموذج لبنية تحتية حضارية. القيمة هنا متجذرة في القدرات مش في الضوضاء. اللي بيحصل الآن مش مجرد إطلاق عملة، ده تجسيد لفكرة إننا نقدر نبني أنظمة اقتصاد عالمية من غير ما نكون محتاجين ظاهرة استثمارية فورية. نقدر نشتغل بصمت، نبني بنزاهة، ونقدم ببنية تحتية حقيقية للعالم. وافتكر حاجة أخيرة، الإنجاز الحقيقي ما ينفعش يتقاس بسعر في السوق. الإنجاز بيتقاس بإمكانية الناس إنهم يستخدموا النظام ده، يبنوا عليه ويدمجوا الخدمات الحيوية في حياتهم اليومية. فلو أنت من الناس اللي بتحب تكون في الصفوف الأولى، حدث وشارك وافهم وفهم الناس، وابقى جاهز قبل يوم 22 نوفمبر 2025، التاريخ اللي ممكن يفتح فصل جديد في التاريخ الرقمي.